يدافع عن الجزائر الجديدة، هي نعديلها جزائر جديدة، هاي نكثر على جدها الحلوف بالحلوف. الجزائر الجديدة اللي فيها نصابين محتالين خداعين كذابين مثل هذا. الان يجي يدافع على تبون ويجري كلام على الناس الكل، وما قدرش يبني دار، ما قدرش يتزوج ويدير دار كيما الرجال. هذا يدافع عن الجزائر الجديدة، هنا دينها جزائر جديدة ودينها دولة اللي يدافعوا عليها. طيب طيب. حاسبني بلي انا تحولت وانا وليت امراة باش انا نجذب الرجال. انايا كنت قادر نقول لكم انا امراة، كنت قادر نقول لكم انا امراة، مش قادر. يعني انا عندي تفاصيل تاع امراة، ها تشوفوني، ها يعني ما نبغيش نعري روحي وكذا. يعني انا تشوفوني في les photos وكاع تكذبوا بلي هذا راجل، انا ما قادرش نقول انا امراة، انا راجل hasard. الدولة اللي يدافعوا عليها قوس قزح وطيطيط، انا نكفر بها، ماني جزائري، بطلت نعدي الجزائر. إذا كان هذه الجزائر تاعكم الجديدة يا تبون ويا القيادة العسكرية والمدنية ويا أولاد خيرة ويا أولاد فطوم، أنا كافر بربكم أنتم ورب الجزائر تاعكم. على الأقل شوفوا رجال يدافعوا عليكم، ما تشوفوش طيطيط يدافعوا عليكم، شوفوا رجال، رجال فعولة، ما تشوفوش طيطيط قوس قزح يدافعوا عليكم، يدافعوا عن الجزائر. تخلوا طيطيط يدافعوا عليكم، راحت بكم لهالدرجة. تخلوا المرتزقة اللي عندنا ملفات عليهم بالنصب والاحتيال والابتزاز يسيروا شؤون الدولة. ربي يوكيلكم، ربي يوكيلكم في الجزائر اللي ضاعت وضيعتوها، ربي يوكيلكم اقسم بالله. ريحه الدار ياك الدار من. انا راجل، يعني انا غادي نقولها لكم من الاخر، انا راجل نعرف الطبايع تاع الرجالة كي دايرين. ما تقولوليش ما كاش ما خرجتش مع الشير، ما كانش انا كاع ما نصدقهاش، à part لا كانت وحده معقدة كاع خرجت مع الشاشره. استفادوا مني، استفادوا كلاي مني انايا، parce que انايا راني مراة وراجل، اي نعرف كي نجيبه، لا سحور لا والو لا والو. الراجل كي الغريان نديره 6 في 7، هاي يولي في الكلب. الراجل يبغي poitrine ولا sein، هادو لازم يكونوا موجودين. مش كاين l'éponge تاع.